بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد سورة التفسير الميسر إلى سورة يوسف ديوش حدوش دروي دادانش درسيح ويسويسير يوسف وجري مصري بغنا تيغرشين يلتا داش تباحكير تبوش خينا يوسف هسا يغدوش خينا شيء دين ولو وشوالوي ألا صارنا بيحكم خواتين خلال ويديتر تولدها يوسف وجرش شيء دين بيحكنا شيء ديغا بنيامين شيء ثاني مصري وأيد حارة أولي دي خردو قدع ديوشور دقوي. قال يعقوب ألا شيك انتشك هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل. أسموه شوختيشنا حلغ شوختيشنا شوش يوسف مويتر. هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل. أسموه شوختيشاتيش حلغ شوختيش ميتن واليوسف سنهن سهرة شوختيش ميت ويزاس. فالله خير حافظا. الله ديكه لرويريكو الله ديكه ولو عالش ديريكو وهو أرحم الراحمين إذا قنخية ميشيخ أقريها قنخية مينيكو. تفسير. قال لهم أبوهم تيرداس إلير تارب كيف آمنكم على بنيامين. أسموترو بنيامين شوختيشنا وقد أمنتكم على أخيه يوسف من قبل. أسحالخ شوختيشنا أس بنيامين وش يوسف مويتر والتزمتم بحفظه طاش شينتئ مليسر شاش إلروي رؤال فلم تفوا بذلك طاش خوش مزدر شاش ألر فلا أثق بالتزامكم أشا شينا تلوش دولشوخ ستي شوات وحفظكم أش إشاش لروي رباغرخ ستي شوات ولكني أثق بحفظ الله سواء الله لروي شخلرخ تيشنوخ خير الحافظين لروي شيخ أقري ديكني جويزة وأرحم الراحمين قنهية بشاريخ أقري قنهية ميني جويز. أرجو الستوس أن يرحمني سو سيخه تنبري فيحفظه بنيامين عالشونا ويرده علي إسونا موكش مارش سعوير زوري. قوز ضيب أزلغو آيات ولما فتحوا متاعهم سار شيء ترمكش سعدستنش خينح وجدوا بضاعتهم ردت إليهم شيء أخشى شينا يغدير زين كرير سار. قالوا تقيلر سار يا أبانا هيت غدا ما نبغي قهو يشوين هذه بضاعتنا ردت إلينا ويأخشى يغدير زين وين ونمير أهلنا ويدوزلنا قاش دورك يلتأله تردر أوخ ونحفظ أخانا قي وشأ لرويرو أوخ ونزداد كيل بعير قيت تحن امكلح يلتأخر درتهم أحي وأيتج ذلك كيل يسير خليوش خلاء دوش أتدخر دوش يلتدقز يعني أحي وأيتج حان وين خير دوش دوز خلاء دوش أتدخر دوش يلتدقز ذلك كيل يسير خلاء دوش أتبقش يلتي بارن بقز. تفسير. ولما فتحوا أوعيتهم صار شيء أرمكش حدثتنش خينح وجدوا ثمن بضاعتهم صارنا شيء أرمكش توح يلتن أخش كرير الذي دفعوه شاشتنخ دلدلو رد إليهم يغني عشينا سحديرزين وجدوا ثمن بضاعتهم الذي دفعوه قد رد إليهم يلد يوتش خينح تنخ شاشة ددلدل أخش يوني عشان يودير زين كريرتان. قالوا إيلرتان يا أبانا هيت غدا ماذا نطلب أكثر من هذا. أصل صو قهول يخردوي هذا ثمن بضاعتنا رده العزيز إلينا أصل يلتنخ ويدلد الأخشى أصبتحه وين يودير زينا فكن مطمئنا تندلي سمقتيها على أخينا أستويشي حقيح وأرسله معنا قيتساتحا وأيتحي لنجلب طعاما وفيرا لأهلنا ويدوزلنا ألسم يلتدحر درؤوخ ونحفظ أخانا قيوش عالش وير ورؤوخ ونزداد حمل بعير له تحن امكلو حشبل مح
يلت سوق دير درتون ونزداد حمل بعير له أستوشي تصرخة تحن إمكلاح قيد يلت أخير درتون أجل ونزداد حمل بعير له أستوشي تصرخة تحن إمكلاح قيد يلت أخير دروين فإن العزيز يكيل لكل واحد هنداج أسبتش هور أدمن أوزشدو لشدو حمل بعير تحن إمكال دوت اليلت وذلك كيل يسير عليه أتأوز يلتا مدويز أدخلش يلتن بارن مبويز قوز طي يلخل آية قال يعقوب إيلر لن أرسله معكم الشيطة واني وأيتر واتئه حتى تؤتوني موثقا من الله أشسونا الله تشاو يلات لتأتنني به شاش إسونا يخسحوال وروال إلا أن يحاط بكم نقعسن شنقوة سلاتح نقعسن شكرح دوج دولهم تيعوات دل شكيالة ديسح فلما آتوه موثقهم قال تارا شينا تشاويش يعقوب الله على ما نقول وكيل الله ويديتو تيح تيش الله أس ويديتو تيش تفسير قال لهم يعقوب إيلر سيرك لن أتركه يذهب معكم أسا واني وأيتروات إشيت حتى تتعهدوا أشا تشاغو يللت وتحلفوا لي بالله أشا الله ترخصون دويبا ألت أن تردوه إلي إسونا يغس حوالو إلا أن تغلبوا عليه نقعسن إسحوالو تحنا أور أتو بوتشوش شاشكيلت ديسح فلا تستطيعون تخليصه كالحرواق نسقور دوتش إلا أن تغلبوا عليه نقعسن شاشكيلت ديسح فلا تستطيعون تخليصه كالحرق سواقوش فلما أعطوه عهد الله على ما طلبه تارى شاتر جيما الله هزجاويش قال يعقوب إيلر الله على ما نقول وكيل الله وكيل ويديتشن أي ويشت ألشي تكفينا شهادته علينا وين تأشدق الله أسويديتشن تيشخلر وحفظه لنا سوى عالش تيشخلر قوس طي وره آية وقال يعقوب إيلر يا بني هيسك أنتي لا تدخلوا من باب واحد تحن كوني غلمغولش شوه وادخلوا من أبواب متفرقة تيبا كونش تدخل غولش أسغالي شوه وما أغني عنكم من الله من شيء الله لا من دحلا شند تعغدات شنسا إن الحكم إلا لله ستم تيوسك تع الله شن إن الحكم إلا لله ملخ هم حقيق ستم تيوسك تع الله شن عليه توكلت سواء تند أبوه باللنو وعليه فليتوكل المتوكلون تتحند بالليق بالشارع شي بلخ تفسير وقال لهم أبوهم تيرداس إيلر ترك يا أبنائي هيسك أنتي إذا دخلتم أرض مصر شش أتو مصر لا تدلشا فلا تدخلوا من باب واحد تحن كوني يخل مولش دريك شو ولكن ادخلوها من أبواب متفرقة أسمسر شو تيبا كونشخل تيبا آغونشخل غولش دي قالوي هندا حتى لا تصيبكم العين شيء بعد تخلي ترحم وإني إذا أوصيكم بهذا تعم دشن أسشيغا إدي الوسيح دشخينح لا أدفع عنكم شيئا قضاه الله عليكم الله شن خل يازن شخ تحلق تعهما شيخا يغتوش واتشنسو وإني إذا أوصيكم بهذا إوسيح أسشيغ ديش دلاعة لا أدفع عنكم شيئا قضاه الله عليكم الله شن خل يازن دول الله شن خل ديان دول شو تحناهم نخشو كالحردالو دوش واتشنسو فما الحكم إلا لله وحده هند ألشي ستنبر تحن الله يحبيدات عليه اعتمدت تحن تيجنا وسوى ووثقت تنختيشنا وسوى وعليه وحده يعتمد المؤمنون مؤمنش تحن تيجيله قوس غي وره آية ولما دخلوا اشتبغن شخينح من حيث أمرهم أبوهم شيداس شيء الأمر مدر ما كان يغني عنهم من الله من شيء تانا تعا غسد دليل تنج الله لا مندوح إلا حاجة في نفس يعقوب أما يعقوب سن لأم إشتبرق
يعقوب سن لام إشتبر قضاها توقوش بن بول وإنه لذو علم بقل علم دوش ورئيس يعقوب لما علمناه كند ألجي أو عامين يرسم ولكن أكثر الناس لا يعلمون أما دقبولشناه أن تسهاقز تفسير ولما دخلوا من أبواب متفرقة يوسف بجري تيبا كونش خلا مصرا شبغا شخينح كما أمرهم أبوهم تيرداس سرق أمر مدرة ما كان ذلك ليدفع تيبا كونش خلا شبغا وتاليه يغزة يغر قضاء الله عليهم الله تيرحق عين يلقيل قدر بالقلدين دول ولكن كان شفقة في نفس يعقوب عليهم دلعه يعقوب دوغلزر تاريخ أن تصيبهم العين تامكلا نقوش وإن يعقوب لصاحب علم عظيم دق علم دشموي يعقوب بأمر دينه شي دينه دك خوش علمه الله له وحيا الله خأم بش عامين دسنه ولكن أكثر الناس لا يعلمون أما دخشنا عن سحق عواقب الأمور بلخيت إحلو نشأة ودقائق الأشياء هم نقرقي نشأة وما يعلمه يعقوب عليه السلام من أمر دينه إشتا يعقوبنا شي الدين بلخخ خوش دك سحق دخبولشناهن سندين أخلات قوز أي إسول آيات ولما دخلوا على يوسف إشا يوسف ولتشي شبولش خينح آوى إليه أخاه شيوش شين أولي واقنا شيوش شين أولي ويقنا قالت سو إيلر إني أنا أخوك سو حوشه فلا تبتئس بما كانوا يعملون غيرني مخلها تاليل جن حقيح تفسير ولما دخل إخوة يوسف عليه في منزل ضيافته يوسف يجري يوسف حيشي تيوش حسما شبولش خينح ومعهم شقيقه شيطاتنا أز يوسف ناس دير من وشاولش ضم يوسف إليه شقيقه شين أولي واقر يوسف شي ناس دير من وش وقال له سرا قيلخ إيلرت وشيبشيك إني أنا أخوك بقلا حوش وحون فلا تحزن غيرني مخل ولا تغتم سنغتمي مخل بما صنعوه بي فيما مضى عيغانش خيناح حلق ساسون ديح دين دول شومان وأمره يوسف أمر دير شيوشيغا بكتمان ذلك عنهم شا تنوش خلر حل ديال وأمره بكتمان ذلك عنهم شا تنديس نرقى الشيوجري حل ديال أمر دير يوسف أشي ناس دير من شو وشيك قوصي اتلغو آيات فلما جهزهم بجهازهم سندعدها دوغ يلتا كيتشدنا جعل السقاية في رحل أخيه شيوشي تؤلمكشو شي كتب الليرتو ثم أذن مؤذن تاقا قيقر خوشو قيقر أيتها العير هيقيب الخوي إنكم لسارقون قيدشو تفسير فلما جهزهم يوسف نو بولا يوسف اشتيتش من شخينح وحمل إبلهم بالطعام دوغ تيرا امكالش نتئ دواتنا أمر عماله أتسح يوسف أمر دير شي بلوشكا شي يلت أوش بالكادة شو بالآل شي وشي توانميغا فوضعوا الإناء الذي كان يكيل للناس به تاقا يوسف بلغلوشا ناغن أز يلت إبارم قصدوش بلو إبارم بس إكاد إذ شو باللرا في متاع أخيه بنيامين سنوشي بنياميني توانميغنا من حيث لا يشعر أحد تحنينا خاء سخوش ولما ركبوا ليصيروا طيشة أتشي أمكل شتاء خوشنا تنوغ بول بوخش بولوش نادى مناد قائلا قيقر خوشو قيقر يردش نشؤولش يا أصحاب هذه العير المحملة بالطعام هي يوچغ يتنيل هو قيبلا دي إنكم لسارقون قيدشو قوز لا يتعيطوا الآيات قالوا وأقبلوا عليهم تارك حق بيرزنا تار إيلر ماذا تفقدون هو ينشو قالوا يعني يوسف يجري بوي قالوا تار إيلر وأقبلوا عليهم شيء موحتو احنا قوي قال إيش بولش حدع بيرزنا ماذا تفقدون هو ينشو تفسير قال أولاد يعقوب
أز يعقوب بيرش إيلر مقبلين على المنادي أز محتوحشن حات برزن ماذا تفقدونه هو يشيين قال قوز أي شيء طول آية قالوا تسار إيلر نفقد صواع الملك فتشحي ترزم كاد بينقها فتشحي ترزم كاد بينقها ولمن جاء به إكاد صحبي أنجنا حمل بعير تحن إمكلاح يلتن محلر بو وأنا به زعيم أستنا جوكلا ستنا يقرأه تفسير قال المنادي ومن بحضرته إقايقا بنشو تنقل لحيل شارع إيلر نفقد المكيال ترز كاد بينه الذي يكيل الملك به تنتاني باتشحو يلتنش بالقلدش بول اوش بول ومكافأة من يحضره إكاد صحبي أنجن دندل صوغت مقدار حمل بعير من الطعام تحن إمكان تدوتل دوشتلو يلتن بارم خربو وقال المنادي محتوهن شو إيلر وأنا بحمل البعير من الطعام وتحن إمكان تدوتل دوشتل إدورك يلتا دادله ضامن جوبلوشو وكفيل سن يقرأوها وأنا بحمل البعير من الطعام تحن إمكان تدوتل دوشتل يلتا دادله ندعسوا ضامن جوبلوشوشن وكفيل سيقرأوشن قوز ضيّة قويتلو آيات قالوا يعقوب بيرش إيلر تالله الله أخجأو ما يؤغ لقد علمتم شن خاء مخاء ما جئنا لنفسد في الأرض تخوى لا تعبوه مش بداحكن دوتي لاء وما كنا سارقين تخوى قوي دوتي لاء تفسير قال إخوة يوسف وجش إيلر والله الله ضيم بوشش لقد تحققتم شنا بلغل دالمدو مما شاهدتموه منا شن تغير جندول جنس والله الله ضيم بوشش لقد تحققتم شن بلغل دالمدو مما شاهدتموه منا شن تغير جندول شمان سقل حلق أننا ما جئنا أرض مصر توقع مصر التي تحكي سخلر من أجل الإفساد فيها تقعبوه مشبه وليس من صفاتنا تكوت وشخاء مدات أن نكون سارقين قوي خلر وملت وشخلر تكوت وشخاء مدات خوز دي ديت تلغو آيات قالوا سار إيلر فما جزاؤه هو بيقم خربتن إن كنتم كاذبين نقعسن شو خارس لش دلح يقوشن يقع نسلح شاش قوي دات بوش لا شو خارس لش خلح هو بيقم خربو يقوش والح وشن يقيج قن تفسير قال المكلفون بالبحث عن المكيال لإخوة يوسف يترزن كد لغال شين أدلن بولشار إيلر يوسف يوجرش فما عقوبة السارق عندكم شم يقح شقوم يقح قول دين والجن ديشتلو تعزل ملهبدو إن كنتم كاذبين في قولكم شيء قمي لحنا قاسون شو خاسلوش خلاح لسنا بسارقين شاش قويدات بوغشتل يعني فما عقوبة السارق عندكم شو دولجح شو عش دولجح شو قوم يقاحا قول دين والجنة ديشتل تعزر هدو إن كنتم كاذبين في قولكم لسنا بسارقين تقودات بوشتل وشيق ميلح شو خسدوش نسلح قوز لا يبقيتل آيات قالوا تسار إيدر جزاؤه تنبيقم من وجد في رحله فهو جزاؤه شيطان مكجع إكرينك تندحل تعزرنا ستوربق تنبوش بالبيقم يقول دينقوي شيطان مكجع إكاد قش بالقوي إذا ليوين ستوردق شين يرجع تنليرشتل تعزر كذلك نجزي الظالمين اشتا بيقم بوغ ظلم خوش تفسير قال إخوة يوسف وجش إيلر جزاء السارق قول دينشن بيقم من وجد المسروق في رحله فهو جزاؤه شيطان مكجوع إكاد كرين ورك تعزرنا لا تربقتن بيقم أي ويش لالشي يسلم إزدعلو شوق بسرقته تو إدين دول قول بعنا إلى من سرق منه تو شين قول دين والجنجا حتى يكون عبدا عنده تنجرقع ليخ الوقس تن ليخ الوسر وقي مثل هذا الجزاء اشتبوش بالبيقم وهو الاسترقاء لي وردوز نجزي الظالمين بالسرقة قول درس ظلم دشان أو بيش بالبيقم بو
وهذا ديننا اتخون يقعليرش بالدين اشدو وسنتنا تخون يقعليرش بالنيق اشتبق في أهل السرقة يقول دين بولش نيق حقر يعني شيء مخكر حال ديس نقصر شيء مخكر شاش دولجاه قول دين هقا سو قول دين والشتغنا لا يويد علوشو قوز طايا يلخيط طلغو آيات فبدأ بأوعيتهم تاقا تيرا تورمك شحاج والولرئز فبدأ بأوعيتهم صدحرا تير تورمك شحاج والولرئ قبل وعاء أخيه شي تورمك شحاج لي حلقة تير تورمك شحاج والولرئز شيك سبولت ثم استخرجها من وعاء أخيه تاقا شي تورمك جرا سايسرتو يتيرزكاد كذلك كدنا ليوسف أو عامير يوسفا إهلده الله بوق كذلك كدنا ليوسف أو عامير يوسفا إهلده ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك هند ألشي مسرح والجو بچحي عيدلتا تنبق وياتر تيروش لات شاولجه ستوا إلا أن يشاء الله نسلئني حال نرفع درجات من نشاء أو درجكح أي وقت خينا لإنرك وفوق كل ذي علم عليم مسو خوش والجل لقح قيدكو أرجو مسو خوش والجل لقح قيدكو أرجو تفسير ورجعوا بإخوة يوسف إليه يوسف وجري يوسف أبي جرسار فقام بنفسه يفتش أمتعتهم تخ يوسف شاء سيرتونك شحج والبدر فبدأ بأمتعتهم أما دحر قبل جوجر شيت أرمك شحجر إز قبل متاع شقيقه شينانز دين وشنت أرمك شحج لي حلق هندا إحكاما نس قوش درحما لما دبره شاكشن دولهما لاستبقاء أخيه معه شيوشا شيتاني وسيتر إحكاما لما دبره لاستبقاء أخيه معه شيوشا شيتاني مسرح وسيتا شاكش بالمونيق بي نس قوش خليد ثم انتهى بوعاء أخيه تأخوي دوش شيوشي ناس دينون والوشي توالمك شحج دويلر إز فاستخرج الإناء منه تشير بحيغ سحياق قرسو فاستخرج الإناء منه تشير تيرز كد سحياق قرسو كذلك يسرنا ليوسف هذا التدبير إهلد أتوبر يوسف الذي توصل به لأخذ أخيه تنخلاني شيوشتو حواق دول وما كان له أن يأخذ أخاه في حكم ملك مصر هند ألتشنبق وياسر مصر بچحي عيدلتا شيوش أسكي برحواق لأنه ليس من دينه هند ألتشي مصري بچحي دينه داسر أن يتملك السارق قود والستق شين ليور إلا أن مشيئة الله اقتضت هذا التدبير أما الله لأمو أسكي برليلي تر والاحتكام إلى شريعة إخوة يوسف بوجري شرع دي تنتاني قصدوش تأدخر دال يغلق القاضية بريق السارق قول ويك ليور سسن بشتو يعني هو لأنه ليس من دينه مصر بچحوي تندينه داسر بو أن يتملك السارق قول والسقى ليور إلا أن مشيئة الله اقتضت هذا التدبير أما الله لأمو إغلق تكي برأ ليدير سعد له شيء له والاحتكام إلى شريعة إخوة يوسف إيهم قصد در صحبه بول يوسف بيجري بوي تانيق عليه شريعتات أو شرعية دليتر دال القاضية تغتير شرعيح تير دنيح تانيق عبوش نيقتا بيش ستنبرا بريق السارق قول دين مقوي اتنا ليوش نرفع منازل من نشاء في الدنيا على غيره اوخا دنيا جوح تخينلو تشير درش حل ايدو قيتشارجل كما رفعنا منزلة يوسف درش حلم ايدر وفوق كل ذي علم من هو أعلم منه هور خوش والجنتوغلا قي سو خوش وقو حتى ينتهي العلم إلى الله تعالى درج يخار سيلع وجه الله يحدو عالم الغيب والشهادة قيل أخذيك وشعديك خوشو قوز غيره طلغو آيات قالوا تسار إيدر إن يسرق نقعت ولجقي نحأه فقد سرق أخ له من قبل دير حلص وش اسم لجقي نيرهم
يوسف سارويتشك فأصرها يوسف في نفسه أما يوسف شيدك جوح حلدر قيل دحريز ولم يبديها لهم قجو صداق قرسوتان قال شلح ويليش إلر يوسف تار إيلج أنتم شر مكانا شحل قي ودق قي دهندق قي إرشدق قي بيودق شحل والله أعلم بما تصفون الله هندك خاق أشقلش دلو دوزر تفسير قال إخوة يوسف في وجرش إيلر إن سرق هذا تولج قينح قتامش بهما دات فقد سرق أخ شقيق له من قبل حلق ديونا تناس دين والوشس دينير قولا يقصدون يوسف عليه السلام ترويج يوسف وتجع فأخفى يوسف في نفسه ما سمعه يوسف شيدك جوح قيل دحرة تارى شيحق عديشت الإبهتان وحدث نفسه قائلا شاشي لح وإنشكأول إيلرتو أنتم أسوأ منزلة ممن ذكرتم شو أشا ويتشل دق إرج حولحدو هندا حيث دبرتم لي ما كان منكم سنتح لي المديريش شاشليلين دولهم والله أعلم بما تصفون من الكذب والافتراء الله دكاق أش يتشل خارتو أشقلشتل دوتر خوز أي برهيد طلغو آية قالوا تسار إلرداق يا أيها العزيز هاي بتشح هاي أمرنج إن له أبا شيخا كبيرا دخ شرش دولش وقست قتندا فخذ أحدنا مكانه تنمت تخيخ تسويحا إنا نراك من المحسنين ديك تجاري قش مورتون تفسير قالوا تار إيلر مستعطفين شيخه تنبيت ليوفوا بعهد أبيهم شي دينا شاشين يلجأوا قوت شرحم يا أيها العزيز هي أمرج هي إيل إن له والدا كبيرا في السن دخشرشتش وقت قتندا يحبه صندوق ويز إجوغ ولا يطيق بعده إش يغين والشتوغ صدولش واتسيس فخذ أحدنا بدلا من بنيامين أز بنيامين متن تخيخ ملخ نكسسويح إنا نراك من المحسنين طون حوا ديك دشاريخ قش مور في معاملتك لنا أحد خيس ليلا شرج يقمتجح ولغيرنا اشتا أحا قيتشاج ليلا شرج يقمتجح اتعصت يتردوي والحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.